إن في ذلك لعبادة لمن يخشى إن في ذلك بسم الله صلاة النبي. ايوه يا مشرفنا. وفرسنكها فسويها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. خلاص أنا كده قلت لهم هاتوا اتنين اشتروا ايه واحدة 16 ما تلاقي مفيش هناك الا اللي موجود كده من هروح المنزل. ما يشتروش خلاص من على السلامة الواحدة 4 وخلاص. اخرج منها والجبال عليك. لا إله إلا الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير
صلى الله عليه وسلم. بارك لنا ربنا فيه. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى بسم الله عظمة على عظمة يا سيد. صلاة النبي. الله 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 الله. احسن من كده يا عم الصلاه. سيدنا النبي. براحتك يا مولانا كده براحتك. انا خلصت. ألم يجدك يتيما صلى الله عليه وسلم. وأما السائل فلا تنهر. شوف ده انا بعته تاني تشوف واحده 16 برضه. بنعمة ربك فحدث. أما اليتيم فلا
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا عليك يا عم الشيخ علاء. بارك لنا استنى والنبي يا شيخ. صلي على سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام. صلى على الحبيب عليه الصلاة والسلام. من الأول تاني. وضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك وإن مع العسر يسرا إن مع
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وهكذا أيها الإخوة المؤمنون عشنا سويا بمسك الكتاب والذي تبه على مسامع حضراتكم ذلكم العلم القرآني نجم وفخر قراء محافظة الدقهلية فضيلة القارئ الشيخ علاء أحمد عبد الصبور، عضو النقابة العامة للقراء والمقيم بمدينة الكردي محافظة الدقهلية، في ليلة تكريم الأم الكريمة حرم الراحل الكريم عبد الحاج إبراهيم بركات، ونيابة عن أبنائها الكرام، نيابة عن المعلم العربي إبراهيم بركات، وباسم المعلم محمد إبراهيم بركات، والمعلم التميمي إبراهيم بركات، والمعلم السيد إبراهيم بركات، ونيابة عن أشقاء الراحلة الكريمة عن أسرة الراحل الكريم عبد الحاج السيد أبو كامل عبد العزيز وأسرة، ونيابة عن الحاج التميمي أبو كامل عبد العزيز، ونيابة أيضا عن الحاج كامل أبو كامل عبد العزيز، ونيابة عن عبد الحاج العربي بركات وعبد الحاج التميمي بركات والأستاذ السيد العربي بركات، ونيابة أيضا عن علم الواجب وصاحب الواجب الأسرة محمد الحديدي والأسرة الكريمة والعائلة الكريمة. أتقدم بخالص الشكر إلى كل من وساهم في هذا العزاء، شاكرا الهندسة الإذاعية وصوتيات القرآن الكريم لعميد الصوتيات بجمهورية مصر العربية المهندس السعيد سعد، والمقيم في العمل مركز ومدينة المنزلة، شاكرا لإدارة الإدارة وأحدث مساجد الإدارة الذهبية، وهكذا قسم ضيافة المتنقل لأسطول الفراشة المتحرك مؤسسة أولاد عبد الحق لأعمال الفراشة الحاج أحمد إسماعيل عبد الحق والمهندس حارس إسماعيل عبد الحق، والمقيمين بأولاد بنا مركز ومدينة المنزلة، شاكرا واجب الضيافة والخدمات الفندقية الممتازة فريق عمل المت عمار الربيع والمقيم بالقفر الجديد، شاكرا لمدرسة البث والهواء والتسجيلات القرآنية النادرة مخرج الروائع عملاق التصوير بجمهورية مصر العربية المهندس مصعب عبد الله والمقيم بالجمالية. أيها الإخوة المؤمنون، إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. دمتم في أمان الله ورعايته. كنت معكم عبد الوهاب عيسى من أسرة المذيعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كريستال يا سعيد، المايك بتاع سعيد زاد بعد اذنك برضه. خد يا عم. الو المايك. هاي المايك بتاع براحتك كده يا عم. ده محمد اللي عمل كده. احمد يا محمد يا محمد. الله يبارك له يا مولانا. استنى شكرا عم حبيبي.
صحيح